عينه مني خد عينه مني. الله يا ازرقاتك يا وحشني الوتد. ادخل يا اخوي. الله بقالك تلات ايام غطسان مالكش حد تسال عليه؟ انا ماليش في الدنيا غير حد واحد بس بقى الله ابن عمك واقف هي شقاوه قله قيمه صاحبي ومني وابن عمي وانا ابن عمي على الغريب ضربه في قلبك انا بقيت غريبه دلوقتي بيهزر ستوب احنا ما استغناش برضه ازيك يا راشد ازيك ست الكل بركه النبي نعم انا على لحم دماغي من الصبح بقالي تلات ايام تلات ايام ده انا من يومين عامل معاك الصح ومشربك سيجاره منسيكي اهلك جرى ايه يا علي انت بتعد عليا ولا ايه بلعبك يا توتو بلعبك اسمعي عايزين كوبايتين شاي وانا هظبط لك زغروفي وانيونك ايوه ايوه عمر احنا بقى بكام النهارده 7 استمارات يعني 700 جنيه وقلبتين اجنبي 50 جنيه و20 فطار و10 قهوه يتبقى كام؟ 600 احلى 600 دي 200 اللي عليك نبقى خالصين تمام كده؟ تمام خد رولي بقى عشان نتكيف طب بقول لك ايه؟ ما اتكل انا على الله واثقوا براحتك لا نتكيف ونشرب كوبايتين شاي وبراحتنا برضه الو كان اي سبيك تو سو ايه ده انت بتورتون يا سالي يا سالي يا سالي في واحد بيورتون على التليفون مش عارفه اعمل معاه ايه يا سالي يلا عاوز اروح احضر الاكل مش عارفه ارد عليه مش فاهمه حاجه منه خالص الو هلو يس سير اي وونت تو سبيك تو سوها بليز نو مدام نوت هير وين شي از جوينج تو بي باك شي ويل بي ات هوم افتر 2 hours اوكي كان يو تيل هير ذات اي فوند هير هو سبيكينج بليز اتس مستر جو مستر جو هو ار يو ذس از Sally, her servant. Okay, dear. Please don't forget to tell her. Okay. It's urgent. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Sally, I want the blue formal suit. Hard. And he blue for you. I'm doing it one. معلش حبيبي حقك عليا جوعتك لا يا ابني كان الله في عونك كفايه انك واقف على رجليك طول النهار في الشغل وبعدين تيجي من الشغل على المطبخ عشان تعمل لي لقمه اكلها ما انا عندي اغلى منك اعمل لك بقى شويه كبده اسكندراني تاكلهم وننزل نجوزك على طول مش لما نجوزك انت الاول هتجوز هنروح فين يعني بسم الله قول لي عامل ايه في العماره اللي في ايدك والله يا حاج شغلانه زي الفل وقرفتها زي العسل منك بس راضي عني والناس صحاب الشغل حلوين قوي زي الفل الدنيا عربوني 2000 جنيه استفدت معاهم بقى لازم افك الشغل بتاع الكهرباء العويل اللي كان قبلي ده حته ود ولا عنده ضمير ولا يفهم في الشغلانه ما اتكهربش في باريزه قبل كده والله العظيم مش هنعمل ايه بقى هو مش تربيت لسه جميل الكهرباء انت بتجاملني يعني ربنا يبارك فيك يا ابني ويرزقك الو